وهل انه شباب اليوم حاط الحرقة كمرحلة اولى لبناء مستقبله؟ في تونس الكل محسوب حتى الحرقة تو. ما عادش فما شيء تو في تونس، مشيت لا خدمة لا فلوس لا ماكلة لا حتى شيء. موجودة شيء الخدمه. مفقود. موجودة باش الخدمه. تخدم 15000 نهار كامل، ايش باش تعمل لك 15000؟ الحرقة زعما فما حل معناه الحرقة؟ حل ومش حل، اللي يحب يمشي ويخاطر يمشي، واللي ما يحبش يقعد لهنا ويتمرمد هو. حتى غادي تتمرميد راه. غادي تتمرمد لكن تعمل فلوس، غادي تنجم تريقل امورك، غادي تاخذ واحدة تورق وتعمل فلوس، تعمل كرهبة. لهنا تبقى 15 سنة باش تعمل كرهبة وتلم فلوس، غادي فيسع معناها، فهمت، باللور وكل شيء تجيب لهنا تونس تنجم تعمل مشروع في بلاد. هنا باش تخدم، مش باش تخدم نهارك 15000 تصرفهم قهوة ودخان، ما عندك ما تعمل معناها. في حاطه الحرقة قدام عينيه. حاط ايه، ان شاء الله على قريب. ليش معناه تقرا انت شيء؟ ما نقراش يعني، انا bac lettres ما نجحتش معناها. ما كملتش؟ ايش باش نكمل؟ باش نعاود انا ما شبيهم برشا عاودوا الباك حتى 7 سنين وخذوه. عاودت ونجحت، هاك ايش باش تعمل من بعد؟ باش تقرا في الجامعة 7 سنين ولا ما نعرفش انا، من بعد فماش خدمه. ليش؟ موجودة الخدمه، اللي يلوج. يستناو برشا قبلنا يستناو، مش نحن معناها باش ننجحوا من بعدهم وكل شيء وباش ندبروا خدمة قبلهم. فما ناس من قبل يعني تستنى ماخذ الشهايد نتاعها وكذا. الشباب توا ما يرضاش باي خدمه، علاش؟ ما عادش فما خدمة تصلح في تونس، يتعبوك. شنو هي الخدمة اللي تصلح؟ الخدمة اللي تصلح في تونس التجاره. ما يلزمهاش. ما يخلوناش نخدموها ال contre الحاكم والديوانه، ما صعيب ياسر، وهذيك هي البلاد مشيت. برشا حرقوا وندموا، حبوا يرجعوا. هو شوف، كل واحد كيفاش ظاهر معاه. فما برشا حرقوا ورجعوا، برشا حرقوا ووصلوا عملوا فلوس. شكون حرق؟ انت شفتوا الشيء هذا؟ فما في ال famille ايه. حياتهم بعد الحرقه؟ هكا مازالوا هما كمشاو ما عندهمش برشا، ما باهي خير من تونس، حسب ما يحكيو باهي خير من تونس. وفما ناس مشت قالت لك كان قعدت في تونس خير معناها، فما كل واحد كيفاه. بالاخص هي ايطاليا صعيبة معناها في الخدمه، اما من بعد كي تعدى لفرنسا ولا تمشي لالمانيا غاديك خير، فهمت. ال plan تاع الحرقة الكل انت في مخك. ال plan كامل. درجه معناها الشباب ما عادش يحب يبقى في تونس؟ ما عادش تصلح تونس، مشيت. ما عادش المستقبل في تونس؟ مستقبل والله كان للناس اللي تقرا هذه في الطب وتقرا في الهندسه، هذوك عندهم مستقبل. نحن ما عندناش، نحن القضاة و l'économie وكذا هذوك قليل، صعيب يعني باش تدبر خدمه، صعيب ياسر. كلها تخدم في المعامل تو، دبلومات وشهايد تخدم في المعامل. ما ندمتش خاطرك بطلت القرايه؟ ما ندمتش. شنو تعمل تو؟ والله ايش باش نعمل؟ هاني ندور، هاني نحوس، هاني كل مرة كيفاه. كيفاش تعيش؟ نعيش مع دارنا، كيفاه. معناها تاخذ مصروفك من داركم؟ ما ناخوش مصروف، ما كل مرة كيفاه، ساعات ناخذ مصروف وساعات لا. علاش ما تشوفش خدمة تشد بها يديك؟ خدمت مرة أنا مع راجل خالي، تعذبت في المرمى نهار كامل. ما هذاك هو، الخدمة لازمها تعب. تتعب صحيحة، مرة ما عندها ما تعمل لك، ايش باش تخدم؟ مصروف. مصروف ايه نجم، أما باش تتعب ياسر راهو كيك ما وزيد ما تاخولك شيء، 30000 في النهار مرة مش باش تاخولك، باش تاخولك سروال، باش تاخولك كيلو لحم، باش تاخولك نعرفش انا شلاكة. ما عادش تجيب الفلوس تو في تونس، كل شيء غليه. علاش نغطيو في عين الشمس بالغربال؟ الشباب تو ما عادش يحب يخدم. يخدم الشباب، أما ما فماش كيما نقولوا الخلاص الباهي يعني. سيدي كان جاء الخلاص في النهار 80 100 دينار يخدم الشباب. برشا 80. كيما البرة، البرة 100 اورو، تجي لهنا عندنا نحن 300 دينار معناها النهار عندهم البر. على قليلة نحن كي نخدم 100 دينار هنا، 100 دينار في النهار نرضى ونقعد. باهية تساعد، 100 دينار تنجم تفضل حوايج، اما 30 و15 و10، les Africains يجوا يخدموا فيهم ب 5000. معناها في تونس ما فماش شكون يخدمك بالقدا، فماش خدمة بالقدا، قليل. بنتي. انا نحب نهج. علاش؟ خلوا لهم. شكون تخلاه؟ للدولة وقيس سعيد. شكون يلوم الشباب على الوضع هذا؟ الشباب يلوم على الدولة، كيفاش ما حسنتش الدنيا وكيفاش ما وفرت لناش الخدم وما تطورتش، معناها مش كيما برشا بلدان اخرين. عندك المغرب متطورة، عندنا الجزائر خير منا، ليبيا هاي فيها حرب واحد خير منا. ليش خير منا؟ عندها الاقتصاد طالع، نحنا كيك ما عادش تعيش، ما تنجمش تعمل مستقبل ودار وكرهبة في تونس، ما تنجمش حتى تعرس، حكاية فارغة. واحد يلزم يدبر واحدة، فهمتني، من برا يعني خير. التوانسة كلها كيكة، ما عادش لوجت حد، تسأل أي واحد يقول لك ما عادش نبقى أنا لهنا في تونس، كلها تحب تجي. الناس خسرت محسوب قداش 20 مليون و30، هم يعملوا مشروع ولا تقول انت في تونس وتمشي على صربيا وتمشي على كرواتيا علاش؟ على خاطر ما عادش تونس ما تنجحش في تونس، حتى باش تعمل مشروع 100 مليون يفشل. فما برشا شباب يحب يحرق. وعليش يحب يحرق حسب رايك؟ خاطر لهنا هو بطبيعته حارق، يعني هو بطبيعته لهنا متغرب، ما هوش لاقي راحته. توا انا في بالك يعني برشا عباد نغزر لها وبرشا ندادي واكبر مني وكذا يعيشوا في الشارع، هو يعيش في الشارع وعايش لا ياكل لا ساعات يقعد بالنهارين بثلاثة بالاربعة ما ياكل حتى شيء، فهمتي؟ ولهنا يخدم 12 ساعة sécurité ولا حتى في مرمى ولا كذا ويعطيه في 20,000 في النهار. كيفاش انت تحبي يبقى الشباب لهنا وقت اللي هو متدمر في قلب؟ هو شنو في باله؟ في باله كي يلم 4 ملايين ويمشي لإيطاليا راهو سلكها، أما هو راه باش يزيد يتمرمد أكثر، باش يعيش تحت الكناتر أكثر. وما في بالهمش اللي برشا عباد لهنا الجماعة اللي وصلوا لإيطاليا غادي كي ياكلوا في الضرب ومتهنتلين غادي كي، فهمت؟ لكن أنا يعني بصفة عامة يعني راهي الحرقة راهي ما توصلش، خاطر فما برشا عباد ماتوا، فما برشا عباد اللي وصلوا غادي كي خسروا فلوسهم ورجعوا لهنا. أنا نعرف شكون والله وصل غادي كي بقى عامين وبدت اموره تتحسن باش ما نكونوا واضحين، وشدوا الحاكم ورجعوا. اش عمل حسب رايك؟ مشى خذا دبوزة essence ومشى حرق روحه، عملت له تاثير هذيك على مخه، كيفاش وصل غادي كي بعد عامين يرجع، فهمت؟ انا تو مثلا نغزر للعباد به، انا نقول له علاش مثلا ال4 ملايين اللي باش تلمهم ولا 5 ملايين اللي باش تلمهم، علاش ما تعملش بهم مشروع صغير؟ علاش ما تبداش بحوايج صغير؟ علاش برشا عباد لهنا يمشي مثلا يطلب لك سيجارو، فهمني، ويتمرمد ويبات في الشارع. تو انت كيما نقولوا احنا متغرب، علاش ما تخدمش بلادك؟ علاش ما تعاونش بلادك؟ كان جد دنيا دنيا، على الاقل ما وصلتش لل niveau نتاع القراية تمشي تتعلم صنعه. الميكانيك مطلوب تويكي، l'électricien مطلوب، في اي صنعه تمشي تتعلم كي يعود مخك حاط وتجيب الفلوس، فهمت؟ اما هو اللي يحب يبعد على دارهم، يحب يحير دارهم، ويحب يعني يحب ينسى برشا حاجات، هو هكاك في مخه تو لين الشعب التونسي. وفما حاجة صحيحه وفما حاجة غلط، خاطر كي باش يبقى لهنا، باش يبقى لهنا راه باش يتظلم، فهمتني؟ باش يبقى لهنا راه باش يتظلم وباش يتحقر. وبينما وقت اللي هو باش يمشي غادي كي صحيح العنف نتاعو باش يقوى عليه غادي كي، باش يوصل حتى بالشر، باش يبقى له الشر وكذا ويتمرن، فهمت؟ وكي يعني اما راه والله بالرسمي يعني ريت برشا عباد اللي وصلوا ربي سهل ان شاء الله ما يرجعش. انا فهمني بعد ما يكمل مستقبله ويرجع، يكمل مستقبله ويكون روحه هاك الساعة مرحبا به. عم باش يرجع يعني كيما مشى كيما جا رايح كي فرق. علاش طالع لها كي انت راجع؟ كي راجع على فرنك لا دورو ليه؟ ما هو هكا ولا؟ يعني انا مثلا نمشي نخسر 4 ملايين وبعد كي فهمني نمشي نتمرمط غادي كي وما نجيب حتى شيء. على الاقل نرجع، مش هكاك راهو او امشي اطلع وبعدك ما فهمت. والا خويا تعرف روحك وخايف، برا اعمل مشروع صغير، ما هيش عيب، راه خدمة النهار ما فيها هكاك، راه ما فما حتى شيء. خممتش من الحرقة انت؟ والله الحق متاع ربي عامل تالي كنت نخمم فيها، اما من بعد كي خزرت حاجة اخرى، راهي لا خدمة ولا حتى شيء. انا الحمد لله عنا الفلاح، فهمني، في طريق باج، انا مشني من هنا، فهمتني. خممت في حاجة اخرى، خممت في العزوز عمرها 72 سنة، وخممت في الشايب عمره 63 سنة، وانا وحدي في الدار، ما عنديش خيان. كان جا عندي خيان تو نمشي، فهمني، ونعمل عليه، اما انا وحدي. على الاقل حتى بعد عمر طويل، واحنا بطبيعة ماشيين غادي، حتى بعد عمر طويل على الاقل ندفنهم بيدي، فهمني. يعني مش سهل هكاك راهو برا امشي وخلي والديك. انا توا ريت شنيا، اقسم بالله عندي توا période 4 ايام التالي كلمت الشايب كي سمع صوتي ترشق بالبكاء، كلمت العزوزه زاد كيف كيف، يعني بالرسمي ما نحبش. اما ريت شنيا، راهو تبعد على والديك وتخمم في الحرقة، راهو خمم فيها من قبل ما تحرق، ما فماش هذه. هاو برا تو نمشي ومن بعد كي خمم فيها خويا. اذا كان حاجة واحدة، اذا كان ربي هز امانته، فهمتني، هذيك بر وما عندك حد لهني، اقصد رب. انا نشجعك له ونقول لك اقصد رب، فهمتني. اما دام عندك والديك استهلا فيها، راهي الحرقة ماهيش باش تدوم، وراو كيما تنجم توصل كيما تنجم ما توصلش، كيما تنجم توصل كيما تنجم ما توصلش. خاطر راهو احنا كيفاش يعني ريت البحر وكبروا، ريت ال bateau اللي باش يمشوا فيه، راهو في البحر عبارة قبليره، راهو ماهوش حاجة كبيرة. انت تشوفه بعينيك تقول والله هو كبير يهز صحيح، لكن هو راهو في البحر راهو قبلي، راهو وقت اللي يهج البحر يمشي على روحه، والله اعلم يا يحيى يا يموت، والله اعلم زاد يا à part البحر والحاكم يرد راه. وهذا الشباب تونس اللي فما عباد في بالها وفما عباد ما في بالهاش، اللي راي ايطاليا عامله معانا contrat، كي نمشوا لها احنا غادي كي راهم يرجعون، وقت اللي يمشوا الجزيريه ما يرجعوهمش، وقت اللي يمشوا المغاربة ما يرجعوهمش، وقت اللي تمشي اي دولة ما يرجعوهمش، الا التوانسة عاملين معاهم contrat باش وقت اللي نوصلوا غادي يرجعون. فما عباد مازالوا ما شرقوش بها اللي هما توا غادي كي في ايطاليا، فهمني. وان شاء الله اللي مشي ربي يسهل له، واللي مازال ومخمم هكا وخايف نقول له والله اقعد، اذا كان بحذاك والديك اقعد، اذا كان ما عندك حد اقصد ربي ما تخممش.